لو ستريس الا بغيتي نتكلموا عليه. كاين الوغ هضرنا على لي زاسيد هيالورونيك هادوك كاين كيف قلنا على حساب لي كونسونطراسيون ديالهم ممكن نستعملوهم كإدغاتاسيون ديال لابو في اطار سكون ابل لا ميزوثيرابي تعرفوها الناس داك الشوكات الميكرو انجيكسيون هذاك بحال اللي قلتي عملتي اون كريم واحد 300 فوا يعني ليفي ديال ليدغاتاسيون اي مانيفيك باين الى اخره. كاين هاد لي ديرني طون كاين سكون ابل لي سكين بوستر حتى هما عندهم ان ايفي ديال ليدغاتاسيون كبير تيتريتيو تقنيات جديده في هاد السنين الاخيره و تيعطيو بيان سور تعطيو ليكلا تيتريتيو لي غي تيتريتيو لو ريلاشمون تيتريتيو تيعاونونا باش نديرو حتى لا بريباراسيون تريتمون دي تاش. كاين également ce qu'on appelle la biorevitalisation تنديروا شوكات تحت في هذاك الطبقات ديال العلويه ديال الجلد ديالنا حيت ملي تنديروا بحال دابا لي جو ما تنديروش في الجلد تنديروا في الطبقات الليبوديرم بروفوند يعني علين قرب العظم ولكن ملي تنديروا بحال دابا هاد لي تكنيك ديال ليدغاتاسيون ولا لونتي رولاشمون ولا هذا كنستعملوا في الطبقات العلويه ديال الجلد ديالنا. الوغ هاد لي برودوي ممكن تستعملهم في الذات كلها كيف قلنا في الاول راه هما كاينين في جميع اعضاء الجسم دونك ممكن تستعملوهم في اي محل في الجسم ديالنا وفي اي محل في الجلد ديال الجسم ديالنا. دايوغ ميم الاطباء ديال العيون كيستعملوهم في العين سوفون انجكسيون وكيتستعملوا حتى في الركابي بعد لي زورتوبيديس كيتعملوا تعيطوا له الزيت في الركابي وان فيت هو لاسيد هيالورونيك اللي قلت لكم هو واحد ماشي بحال مكون طبيعي كنا كنديروها لولادنا وكيقولوا لي واحد الزيت ديال العظم جو بونس ولا هي بحال الجلبه ماشي جلبه. المهم فاش كيتزادوا الوليدات الصغار تكون مع فاش كنمشيو باش نقول لك هو بحال واحد الفيتامين ضروري كياخذوا الوليدات الصغار. هو كاين l'huile de foie de morue non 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 c'est une huile riche en vitamine D non ça n'a rien à voir المهم هذا حتى هو عاد مكون قريب عاد جديد ولا في هاد 10 سنين الاخيره ولا تستعمل في الركابي في لارتيكولاسيون في المفاصل ماشي في العظم في المفاصل دونك تنستعملوا قلنا في الطبقات العليا ديال هذا ديال الجلد او الطبقات السفلى على حساب شنو المفعول اللي بغينا. شحال تيبقى كيف قلنا ممكن يبقى حتى العامين في بعض الاحيان ولكن الاغلبيه ما بين 6 شهور حتى العام وممكن نصوبوا به لي طامب. هنا الناس اللي عندهم هنايا خاوين تنصوبوا لي سيرن تنصوبوا الجبهه ممكن نصوبوا الخدود لي بومات الانف لي سيون هنا نعاودوا الدار ديال الوجه اللي تسميوه لوفال عند الناس اللي تيكون عندهم واحد الوجه طويل او ضعيف بزاف اولا كاري بزاف اولا عندهم هاد لو مونطون قصير بزاف ولو ريست ديال لو فيزاج هذا صحيح وصافي فوالا صحيح فوالا يا اما تصحيح ولا لو تريتمون يا اما تصحيح عند الناس اللي تكونوا صغار وعندهم دي ديفو في وجههم وعندهم ان مانك دارموني في لا جيومتري ديال الوجه ديالهم ولا عند الناس اللي هما في واحد السن وبغاو يقاوموا تجاعيد ولا اثار السن. الوغ من جمله المسائل اللي قلنا هي عندهم ان غيرمون انتياج لان كيف قلنا في الاول هاد المكونات هذه كتعطي واحد الحياه للوجه وكتعطي تستيمولي هذيك لابو باش
كالخجوليت كتصغر تتجبد الى اخره وتتعاود تحيا. كاين تنستعملوه في الوجه كيف قلنا في جميع مناطق الوجه، كذلك العنق، كذلك الديكولتي، لي مان، لي كود، لي بغا، بيان سور لي ما تيضعفوا تيبداو يبانوا فيهم العروق، ممكن نديرو تحت البيطانه دكتور. وي تحت البيطان تكون عندهم شويه غولاشمون. ميم في لي جونو تيكونوا غيدي، لان مع الوقت تتولي الركيبه شويه مشرطه او لا هذا المرافق ديالنا تيوليو حتى هما. كلشي في اي محل هذا ممكن تستعمل له هذا النوع ديال لي برودوي. دونك صافي كملناهم كاملين 3 بروفايلو، فيلر، بوتوكس. مازال ما هضرناش على البروفايلو. بون صافي فرشح ليهم. الوغ الناس كيسقسوا بزاف على البروفايلو هذا واحد البرودوي اللي حتى هويا ظهر في هاد السنين الاخيره، ولكن فو سافوار كو في الميديسين استيتيك راه كل شهر دائما كاين جديد، لان هذا دومين اللي هو باسيونون، والناس كلهم تيبغيو يبقاو عندهم واحد لير فري جان، ما تبغي حد يكون عنده بان عليه عيان. سورتو لي فام بدا ما كيبغيوش كلشي سورتو لي فام بيان سور، لان سورتو لي فام انيقات اللي تعجبهم كوكيت كيعجبهم زيم بيان بروندر سوان ديل، سا سي هذه مساله واضحه. ولكن راه كاينين حتى الرجال حتى هما تيديروا ان سيغتان نومبر دو تكنيك حتى هما كيستعملوها. Alors, le profilo, c'est un acide hyaluronique. بحال الاخرين لا باز ديال البرودوي سي لا ميم شوز، غير هو الا عقلتي وقلنا بان في لاسيد هيالورونيك كاينين هذوك لي كونسونطري شويه، لي كونسونطري كثر، لي موينمون كونسونطري على حساب هذا. اذا بغيت نهضر معاكم بور فاسيليتي لا كومبريهنسيون. دكتور راه كدير الافور باش تهضر بالعربيه وباش تشرح باش كلشي يفهم. كنشكرها بزاف. avec plaisir. Et donc هذا قبطوه وداروا فيها برودوي، داروا فيه جميع لي كونسونطراسيون ديفيرونت كونسونطراسيون باش يعطي ان ايفي انترميديير تيجر تيعمر الى اخره. سي بور ريبوندر واحد لا كليونتيل اللي كاين احتياجات ديال فوالا احتياجات ديالهم فوالا. مي هو حتى هو اسيد هيالورونيك سيتادير فيلر فوالا. وكاينين دوطخ فيلر اللي هما ماشي بلاسيد هيالورونيك، بالهيدروكسي اباتيت دو كالسيوم الى اخره. هادو حتى هما تيصلحوا باش تعطيو لابو، تيجبدوا لابو، بارتيسيب في هاد صنع الكولاجين والالاستين ايتترا بوغ راجونير باش تصغر لابو ديالنا فوالا. وشكرا شكرا لك دكتور، شكرا لك. المهم حنا من هذا لا فيديو بغينا نشجعوا البنات لي فام يهتموا بروسهم، وهذا الشيء كله راه كيبقى في نطاق اهتمام، يعني كوم دي سوان ياك دكتور، ماشي جراحه ولا ان الانسان غادي يبدل الوجه ديالو، لا هادشي كله غير كيعطي النظره للوجه، كيخليك تباني بلي جون، يعني يعني شي حوايج عطاهم لك الله كتهلاي فيهم. اكزاكت استمراريه باش تبقاي ديما تحافظي على ديك الشوفه ديال ان ديما لا فامي ديالك لونتوراج ديالك يبقاو ديما يشوفوك بصوره زوينه وصافي تحافظي عليها. هادشي اللي كاين ياك دكتور. اكزاكتومون. دونك هادشي اللي قلتي مي ان بلوس دو فاسون ناتوريل، مساله طبيعيه، ماشي ما كاينش ترانسفورماسيون الا اقتضى الحال شي حد عنده ان ديفو بغى عنده شي مشكل، سينو كلشي مسائل لي فيت طبيعي وطبيعي بزاف. شكرا بزاف دكتور، الله يخليك علينا. افيك بليزير. كبدات ديالي لا فيديو سالات كنتمنى انكم تكونوا
استفدتوا من هاد المعلومات اللي عطاتكم الدكتور امينه متوكل. كنعاود نشكرها اون دوزيام فوا. البنات اللي انتريسيو بغاو يمشيو عندها راه كنطاقي لاباج ديالها في انستغرام، دونك دخلوا عندها. مرحبا والف مرحبا، وكنحماق عليكم. وكتبوا لي في لي كومونتير الفكره الجايه، الفيديو الجاي شنو بغيتوا. انا كندير دغينه راني ضعفت شويه البنات، دونك يقدر يكون هذا هو الفكره ديال الفيديو الجاي، علاش لا. سينو كنحماق عليكم، وكنتمنى ان القناه تعاود تفعل، لان ماتت، لان انا الغلط ديالي انا من شحال مابقيتش درت حتى شي فيديو صراحه. ولكن كنتمنى انكم تبارطاجيو لا فيديو اللي عجبتكم باش تعمل فائده. وما تنساوش البنات عاودوا فعلوا الجرس وبارطاجيو لاشين، وكنحماق عليكم، وباي باي حتى لا فيديو المجي.